السيلز ار سراوندد باي ميمبرين حوالي من 7 ل 10 نانومتر ثيك. الممبرينز دي بتبقى عادة permeable to a substance، يعني معناه ان هي بتخلي فيه مجموعة من الحاجات، بعض الحاجات يعني بتقدر تخش وتطلع زي ما هي عايزة، مفيش اي مشكلة فيها خالص، يعني can pass freely through it. يعني اكنها زي ما كنا بنتكلم في المحاضرة اللي فاتت على الديفيوجن، بتكلم ان هي basically تقدر ان هي المواد دي تقدر تتحرك من اليمين للشمال او من الشمال لليمين زي ما هي عايزة، مفيش اي مشكلة خالص، اكنها مش موجودة خالص. بعض الممبرينز بتبقى حاجة اسمها سيمي بيرميبل. سيمي بيرميبل معناها ان هي بتسمح ببعض الحاجات وحاجات تانية لا، يعني في بعض المواد تقدر تبنتريت وتقدر تعدي فريلي من وان سايد تو انذر، والحاجات التانية لا ما بتبقاش كده، بتبقى في بلوكينج على المواد دي انها تعدي، ما ينفعش انها تعدي. المادة اللي هي بتعدي من خلال الممبرين بسميها بيرميانت. الاشكال الممبرينز نفسها ممكن بتبقى تاخد اشكال مختلفه، منها حاجه بسميها ستريت بور. ستريت بورز دي بتبقى عباره عن حاجه زي كده كانها تشانل بالمنظر ده كده، وممكن البارتيكلز تعدي من خلالها تطلع وتخش زي ما هي عايزه لو هي حجمها اصغر من حجم الشانل اللي موجوده هنا دي. يعني في عندنا مثلا حاجه كبيره زي كده ما ينفعش انها تعدي، انما الحاجات الصغيره اللي لونها اسود دي طلعت تعدي ما فيش اي مشكله خالص. في حاجات تانية بيبقى البور دي بتبقاش ستريت، بتبقى شكلها تورتشوس كده، بيبقى شكلها واخدة زيجزاجين كده، دي برضو بتعدي برضو حاجات معينة وحاجات تانية لا. لو ما فيش بورز خالص في بعض الأحيان بيكون البنتريشن بتاع السبستنس دي من خلال الكيميكال ديسوليوشن، يعني معناها ان انا ممكن الحاجة بتاعت لونها اسود دي تدوب جوه الممبرين وبعد كده تطلع الناحية التانية، او الحاجة برضو لونها ابيض نفس الكلام ممكن تدوب في الممبرين وتعدي الناحية التانية. طبعا دي بتتطلب ان المواد بتاعتي تبقى يعني ممكن هي تبقى ديزولفد في الممبرين، فدي طبعا ممكن تبقى واحدة من انواع السيمي بيرميبل ممبرينز اللي انا بشوفها. لو بتكلم على الووتر موشن، يعني الحاجة اللي مثلا زي كده بسمي الووتر موشن دي بالك فلو. لو بتكلم على السوليوت موشن بتكلم على راندوم ووك. راندوم ووك يعني ديفيوجن، يعني البرونيان موشن اللي احنا كنا بنتكلم عليها من شوية. اوكي، فبيسكلي الحاجة اللي بتبقى مور لايك انها تحصل بتبقى افكتيف ديفيوجن سوبر امبوز على بالك فلو.